للتخفيف من الاكتظاظ بالموانئ والتقليل من الازدحام المروري على الطريق السريع، دخلت تجربة القطار الحامل للحاويات من ميناء الجزائر إلى الميناء الجاف بالرويبة حيز الخدمة، وهذا لنقل أكثر من 96 حاوية يوميا في انتظار تضاعف العدد مستقبلا. الروبورتاج لتوفيق عجالي. الانطلاق من هنا ميناء الجزائر العاصمة، وهنا الوصول الميناء الجاف للرويبة. قطار حمل الحاويات تجربة جديدة دخلت الخدمة لنقل أكثر من 96 حاوية يوميا عبر 4 رحلات ليلية وواحدة نهارا. البداية كانت تجريبية سنة 2010 لتبدأ سنة 2012 بمعدل 424 ألف حاوية. عملية ساهمت في حل مشاكل اختناق الميناء وكذا الطريق السريع، فحمولة قطار واحد تعادل 40 شاحنة نصف مقطورة. احنا حاليا عندنا طرواكي نقدروا نخدموا معاهم، وبروشينمون ان شاء الله يا اون فوا اون ا لونسي اون كونسلطاسيون دون لو بوت باش هاد لا فوا هادي نجهزوها باش نعودوا نديروا يعود عندنا 2 فوا بور لو شارجمون. تجربة دعمتها كل الأطراف، الأمن الوطني، الجمارك، خدمة الموانئ، لكن تبقى بعض العراقيل تحول دون الوصول إلى 10 رحلات يوميا. حاليا يتم نقل حاويات ليلا، يعني يتم نقل 4 قطارات ليلا وقطار واحد في النهار، وهذا من أجل تضييق وقت المسموح لعبور القطار عبر الطريق السريع. نقصنا بزاف الضغط تاعنا كاين بريسيون هنا في الترمينال، و سا غاس با بوكو دو كونتينر هنا في الترمينال، لا ديوري تاعهم سيجور 20 دقيقة هو الوقت الذي يقطعه القطار من ميناء الجزائر إلى رويبة محملا ب 24 حاوية. وبعملية حسابية فإن توسيع العملية إلى 10 رحلات في اليوم سيقلل من معضلة الازدحام المروري ب 400 شاحنة نصف مقطورة، وهذا ما يسعى إليه القائمون على المشروع مستقبلا.